أوكي، راح نبدأ الحين. طيب، زي ما قلنا نخلي كل الأسئلة لبعدين، لآخر شيء، عشان تسلسل الأفكار ما تختلف عندي. ويلا نقول بسم الله. راح نتكلم أول شيء عن الأكسجين ترانسبورت والديسوسيشن كيرف. أنا أعرف إن lots of RTs and doctors يكون عندهم شوي confusion في dissociation curve والcalculation أو الإكويشن حقت الأكسجين ترانسبورت and oxygen content. زي ما إحنا عارفين إن الأكسجين transported from the atmosphere into through the airway into the alveoli, dissolved from the alveoli into the blood, then finally to the tissue. زي ما الصورة عندنا هنا واضحة بيكون الجاز exchange. بنتكلم specifically شلون راح يكون هذا الجاز exchange وعلى أساس يزيد عندي الأكسجينيشن أو يقل الأكسجينيشن وشيء اسمه الأفينيتي أو البي 50. تمام. في term called partial pressure. What do I mean by partial pressure? Partial pressure على زي ما يقول Dalton's law إن combination or mixture of gases يعطيني partial pressure. زي ما يكون عندي هنا nitrogen 78% in the air plus O2 21% and other gases like CO2 water vapor كلهم combined أو mixture يكونون لي شيء اسمه الأير اللي هو 760 in the atmosphere. صح ولا لا؟ by English it's called exerted pressure each gas in a mixture. هذا Dalton's law والسامبل حقه P. تمام. راح نتكلم شلون الالتيتود يأثر لي أو affect on the barometric pressure. تعرفون إن الالتيتود إن كل ما يعلى عندي المساحة زي الماونتنز أو لما يكون عندك ميديفاك through airplane بيرتفع عندي الالتيتود. The higher altitude will reduce أو decrease the atmospheric pressure. كل ما يزيد عندي الالتيتود بيقل عندي الاير، بيقل عندي الاكسجينيشن. فأي أحد عنده ترانسفير لبيشنت ميديفاك خاصة إذا كانت حالته خطيرة أو عنده low affinity of oxygen لازم يراعون هذه الحالة. يزيد عنده يحاول يعطيه كثر الأكسجين قد ما يقدر عشان الافينيتي بتقل مع الالتيتود والأكسجينيشن بيصير طبيعي بيقل. ف don't panic if you see the saturation على الأرض مثلا 100 ولما تطلع فيه تبدأ ترانسفير بيقل عندك مثلا 92 you will panic. No, don't panic. هذا normal. بس حاول تعطيه وتكثف له الأكسجين عشان ما يصير عنده hypoxia. أوكي. في شيء اسمه PiO2. It's a short term for inspired tension of oxygen. احنا كلنا نعرف مع كل نفس ناخذه راح يمر بالايروي. الايروي يسوي humidification at 37 Celsius degree in the upper airway. ال O2 راح يكون dissolved in the alveoli أو water vapor وبقل عندي inspired pressure. فبيكون عندي أول ما يتنفس زي الصورة هنا 159 millimeter of mercury. في الألفولاي راح يقل، راح يكون 105 millimeter of mercury. هذا شيء طبيعي. هذا على حسب ما يقول Henry's law. When a liquid is exposed to air containing particular gas, أي gas, the molecule of the gas will dissolve into the liquid. حلو؟ هذه كلها مقدمات، يعني مو الحين تقول أنا ماني فاهمة يعني إيش معنى ذا. هذه كلها just مقدمات إن أبين لك إن الأكسجين أو الأكسجين لما يروح للألفولاي يكون diluted by water vapor even the CO2. أوكي. في factors تأثر لي على الديفيوجن. شيء اسمه partial pressure gradient. partial pressure gradient حق ال O2 is 60 millimeter of mercury وال CO2 بيكون 6 millimeter of mercury. نتكلم عنها specifically إن شاء الله بعد شوي كيف بتكون الأفينيتي حق ال CO2 وال O2 مين الأقوى وشلون. في شيء اسمه surface area alveolar capillary membrane. هذا راح يقل اللي عندهم مثلا emphysema disease أو lung cancer أو tuberculosis. واللي عندهم thickness of the alveolar capillary membrane
مثل الإديما والفايبروسيس نمونيا أو infection أو sepsis patient. أوكي. diffusion coefficient of the gas إيش قصدي يعني؟ هذا يعتمد على solubility ووزن الغاز، فبيتأثر على حسب هذول. فعندي CO2 is more soluble 24 times more than O2، عشان كذا راح تشوفون إنه سهل ال CO2 يطلع عندي في ال ABG، وسهل عندي ال O2 يكون أقل. فمهما تحاول تعدل يعني شوي بيكون عندك أصعب إنك تعدل ال O2 وتسوي واش لل CO2. ال molecular weight حقت ال CO2 is greater than O2. هذه طبعا ترجع للchemistry class. Okay. فبالنهاية eventually it means that the CO2 diffusion 20 times faster than O2. فالديفيوجن حق ال CO2 20 times أسرع من ال O2. طيب ال O2 يكون transported، ال O2 راح يكون transported in the blood عن طريقتين: physical dissolve و chemical dissolve. إيش معنى physical dissolve؟ بس 1.5 أو 1.5 total of O2 بيكون dissolved physically in the plasma and red blood cells. Most of it's gonna be dissolved or combined with the hemoglobin. هذه طبعا basic information. 98% بيكون ال O2 combined with the hemoglobin لما يصير عندي oxyhemoglobin. أوكي. هذه الصورة ما لقيت صورة واضحة منها، بس حبيتها تبين لك على أي أساس أنا طلع لي saturation في المونيتور 87 أو 90% أو 100%. شلون؟ طبعا مثلا إذا عندك total hemoglobin في الدم، خلينا نقول الشخص عنده 15، فجزء من هذا الهيموجلوبين بيكون oxygenated، مش كله 100%، لا 15 مثلا بياخذ 13 من 15 بيكون oxygenated. فتاخذ السم الجزء على التوتال، طبعا هذه basic math. فتقسم oxyhemoglobin الأكسجين combined with the hemoglobin على التوتال hemoglobin. مثلا هذا هو الإكزامبل، عندي التوتال 15 لكن الأكسجينيتد من هذا الهيموجلوبين only 13، قسمها طلع لي 87. فكل واحد يجرب يعني كل واحد كم عنده هيموجلوبين يجرب. أوكي. فهنا هذا هو البرنسبل. طيب الحين نجي ل dissociation curve. Dissociation curve it's so easy, don't confuse yourself. راح نشرحها حبة حبة. في عندنا basic وبتعمق شوية مو كثير عشان ما تلخبطوا. ف dissociation curve أنا إيش يفيدني؟ It's an important tool to understand how the blood carries and release oxygen. على أساس ال combination of oxyhemoglobin بيزيد عندي ال affinity و decrease. فبصير كيف بيصير عندي left shift، كيف بيصير عندي right shift. فال left shift لها حالات وال right shift لها حالات أو factors. هو النورمال an S shape curve عبارة عن upper part plateau و lower part called steep. ال upper part أول شيء راح نتكلم عن الرابطة، بعدين راح نتكلم عن ال upper part وال lower part. simple explanation. في شيء اسمه Goblet unit، هذا يكون combined مع الديوكسيهيموجلوبين. الهيموجلوبين اللي هم ما هو oxygenated بتكون بينه وبين الجلوبين رابطة bounding bond. أوكي. فإذا كان عندي الجلوبين موجود بيقلل لي البوند مع الأو2، لكن لما يجي عندي الأو2 يحاول يسوي رابطة مع الأوكسيهيموجلوبين أو الهيموجلوبين راح يكسر هذه الرابطة break some of the bond ويتحد بدل ياخذ مكان يعني. أوكي. فلما يكون عندي رابطة الأو2 مع الهيموجلوبين it will increase the affinity. الحين راح نتكلم عن ال upper flat part and the lower part. ال upper flat إيش معناه؟ زي ما هو واضح هنا راح يكون عبارة عن oxygenated blood اللي هو بالمركبيلر، وين بيكون موجود طبعا in the lung، وال PO2 normal بيكون range 60 to 100. So no matter what's the PO2, the saturation will be guaranteed مثلا 90% أو على حسب ال PO2 يتحدد لي ال saturation. يعني هنا عاطيني example إذا كان ال PO2 60
minimum at least بيكون عندي at least saturation of 90. وهنا عاطيني PO2 of 40 أقل من 60. هو قال لي normal range 60 to 100. فإذا كان عندي أقل من 60 راح يقل عندي saturation. أوكي، فأحفظها قاعدة PO2 can fall from 100 to 60 millimeter of mercury and the hemoglobin will always be 90% saturated with oxyhemoglobin. اللور بارت هو عبارة عن systemic capillary يمثل لي أو represent the tissue and the normal range is 0 to 60. تمام؟ فإذا فهمت هذا يعني بتفهمون هذا، وإذا عندكم أي سؤال خليه بعدين. طيب what's the B50؟ ال B50 إحنا قبل شوي شرحنا ال B، فال B50 يشرح لي معناته 50% 50%. أوكي. 50 the B50 represents the partial pressure which hemoglobin is 50% saturated with the hemoglobin with the oxygen. Okay, and normal some references says 26.6, some references say 27. طيب شلون ال B50 يأثر لي على الرايت أو الليفت شيفت؟ كل ما زاد عندي ال B50 it will decrease opposite relationship, it will decrease the affinity. كل ما قل عندي ال B50 يعني قل عن 26 أو 27 بيزيد عندي ال affinity. Clear؟ فهي a tool to measure the hemoglobin affinity for the oxygen. أوكي، الحين نجي عندنا مثلا الحين قلنا B50 less than 27 إيش اللي أثر لي؟ ال CO2. إذا ارتفع عندي CO2 شيء طبيعي بيكون عندك acidosis صح؟ فإذا صار عندي acidosis بيكون عندي أقل affinity of the oxygen لأن قلنا CO2 عند faster dissolve أو dissolution مع الهيموجلوبين أسرع من ال O2 زي ما شرحنا قبل شوي. أوكي، في شيء اسمه DBG، هذا اختصار لكلمة اسمها ديفو فوسفو جليسيريت. هذا الشيء ينتج من وين؟ ينتج من ال ATP. It's converted through ATP production. أوكي، شلون يأثر لي؟ راح نشرحها بشكل بسيط. إن it promotes and release the remaining oxygen molecule bound to the hemoglobin. كل ما يزيد عندي هذا DBG بيقل عندي الافينيتي، بقلل لي. اوكي، هو يرتبط بالإريثروسايت وله علاقة كمان بالهاي altitude. التمبرتشر إذا زاد عندي التمبرتشر بيساعد لي كمان أو بيقلل لي الافينيتي of the oxyhemoglobin. طبعا لما يقل عندي ال B50 بيكون عندي العكس، بيكون عندي تحسن للأكسجين affinity. تمام؟ أوكي، في شيء اسمه الفيتال O2 hemoglobin dissociation curve. هذا newborn patients. newborn patients يكون عندهم أو الفيتس يكون عنده higher affinity for the oxygen hemoglobin. أوكي، أنتوا تشوفون هنا هذا النورمال S shape صح؟ لكن تشوفون هنا L shape. إيش معنى؟ هذا الكربون مونوكسيد affinity to the hemoglobin. الكربون monoxide affinity is 200 times higher than the oxyhemoglobin. فإذا عندك أي patient حالته smoke inhalation أو post fire أو burn patient لازم تراعي أو ما تصدق saturation للمونيتور. لا تشوف المونيتور يعطيك 100% تقول أوكي oxygenation عندي كويس راح أنزل الفايتو. No, take an ABG. ال ABG بيسوي لي calculation automatically ال B50 بتشوف الافينيتي تبين عندك، وبيحسب لك كمان الأكسجين content. أنا بعطيكم الإكويشن لكن في آب يسهل لكم الحسابة هذه. بوريكم إياه، ذكروني آخر المحاضرة أسوي له بوست الصورة يسهل لكم عليكم حسابات كل الإكويشنز اللي بيحتاجها ال RT. أنا أعرف في ناس زي مثلا صعب يحفظون. أوكي، فإذا كان عندك smoke أو burn patients don't be fooled by the saturation in the monitor
لأن CO أو الكربون monoxide affinity has 200 higher times affinity to the hemoglobin than O2. أوكي، هذه هي الإكويشن. It's long I know، بس هي جزءها على جزئين. هذه الأكسجين content، تمام. طبعا راح تحتاج ABG result عشان تحسب منها ال PaO2. هذا رقم constant. طبعا saturation والهيموغلوبين number أو count. أوكي. هنا عندي ال cardiac output. some of them يحطون له رمز CO. فهنا تنحسب منها. لازم تحسب الأكسجين content وتحسب ال cardiac output، بعدين multiply them ويطلع لك الأكسجين transport calculation. طيب راح نتكلم عن conditions مثل الهايبوكسيا، سيانوسيس، وشيء اسمه بوليسايثيميا. أول شيء إيش الفرق بين الهايبوكسيا والسيانوسيس؟ الهايبوكسيا هو عبارة عن O2 deficiency، يعني قلة O2 في التيشو ليفل. أوكي، عندها أنواع. التايبس حقتها 4. hypoxic hypoxia. It means the O2 is decreased in the artery أو blood flow. anemic hypoxia معناته السبب مو ال O2، السبب عندي الهيموغلوبين level is low. في شيء اسمه circulatory hypoxia. There is another name called stagnant hypoxia. It means the O2 is decreased in the tissue level. في شيء اسمه histotoxic hypoxia. معناته عندي O2 لكن الcell don't use it أو cannot use it for some reason على حسب الكونديشن. اوكي، الكوزز زي ما شرحنا من اول. هاي altitude، شيء طبيعي بيكون عندي هايبوكسيا. قلنا كيف يأثر الهاي altitude على البارامتريك بريشر على الاكسجينيشن، كل ما يزيد كل ما قل، علاقة عكسية. low hemoglobin level زي ما هنا عندي الانيميك هايبوكسيا. decrease in O2 supply. poor perfusion like shunt. impaired ventilation إذا كان عندك patient shortness of breath أو apnea أو breathing any toxins like smoke أو chemical. السيانوسيس هي عبارة عن blue discoloration، تغير في لون البشرة to blue. راح يبين عندي في الوايت people more than black، لأن الوايت people طبعا يكون لونه فاتح بيبين أوضح. البلاك people it's hard to see. It causes abnormal reduction of hemoglobin in the superficial capillary. It's caused by circulatory hypoxia and hypoxic hypoxia, asphyxia. Asphyxia means it's a kind of hypoxia leads to death أو arrest. البوزيشن أو الأماكن اللي تشوفها فيه can be seen in the lips clearly, earlobes and limbs, especially in the fingernails. عندي نوعين من السيانوسيس، عندي peripheral وcentral. البريفرال بيكون localized، يعني في مكان معين، جهة معينة، على حسب reduction of the blood flow. مثل لما يكون واحد feeling a cold sensation. الصوت لسه ماشي معاكم لأن أعطاني ألارم إنه راح يقطع معاي. أوكي حلو، لأن أعطاني ألارم إنه راح يقطع. طيب أوكي تمام. طيب نرجع. peripheral من اسمها localized، بسبب حس cold، يعني إذا كان عندك cold peripherals أو limbs صعب ما راح يكون عندي blood flow، لأن blood flow أصلا بيسبب لي increase of temperature، بيكون عندي بتحس warm. فشيء طبيعي إذا كان عندك cold ما في blood flow أو decreased blood flow. heart conditions like heart failure or shock. central هنا كيف تميزها بسهولة؟ عندي trick. كيف تعرف إن عندك central cyanosis؟ إذا كنت تعطي أكسجين تظل تعطي أكسجين تظل تعطي أكسجين والsaturation عندي below 85، أعرف إن الأكسجين اللي قاعد تعطيه there is no use. إيش تسوي هنا في هذه الحالة؟ تسوي recruitment of the lung. أوكي. this is an easy way to identify its central cyanosis. examples عليها مثل إذا كان عند البيشنت sepsis, cardiac diseases or shunt. polycythemia من اسمه poly معناته lots،
يعني increase in number. Cythemia اللي هو الهيموجلوبين count. It's a condition which the red blood cells production abnormally increased or overproducted. زي ما انتم هنا شايفين هذا النورمال، عندي البلازما والهيماتوكريت. هيماتوكريت سوري. اوكي، فالبوليسايثيميا بيكون عندي العكس، بيقل عندي البلازما فوليوم وبيزيد عندي النمبر of red blood cells. فالصورة جدا واضحة، أنا أحب أحط صور لأن الصور worth more than 1000 words. طيب، شيء طبيعي لما يكون عندك lots of count أو increased count of red blood cells بيكون عندك higher risk of embolism, stroke, leading to heart attack. شلون تعرف أو how do you suspect this patient is having polycythemia؟ عندي clear sign زي redness skin especially for white people. هذه أي بس تكتب في جوجل polycythemia تطلع لك صورة بتشوف الردنس كيف واضح، بيوريك بين النورمال والابنورمال. عندي headache, dizziness, shortness of breath, but the most clear is redness of the skin. How do you treat it? There is no cure. It's a disease condition. ممكن تسوي treatment of the symptoms. Okay. فممكن تسوي relief للsymptoms. تقريبا هذه المحاضرة حاولت أختصرها قد ما أقدر. فعندكم سؤال please.